هاي العدة مالته، ال tools مالته المكبره، الچاكوچ، هو الوحيد اللي كان مكتشف اللي هم جابهم، هاي كلها هي تعود له. ولحد هذا اليوم اهله يجون هنا. يجون هنا له. لا، يعني احفاده وغيره. هذا شنو؟ هذا ذهب. هذا ذهب حقيقي؟ هذا جوا ذهب حقيقي، هذا لا، مصنع. بس هذا جوا ذهب حقيقي. هاي شنو هذا؟ Sorry. هذيك القطعة ذهب همين، القطعة الصغار ذهب، واللي على الحصان ايضا حقيقي، هي بنيه هنديه عمرها 23 سنه. وقعت من الحصان وتوفت، صار عندها damage بالراس حنطوها. واهلها قبلوا انه يكون ال skeleton مالتها حتى يكون على الحصان، هذا مالته الحصان هو. هذا ال cockatoo قلت لك عليه، هو الاسترالي. هذا الكنغرو المعروف الاسترالي، وهاي قطعه ذهبي هنا، هاي من الحقيقيه. واقدم check مال بنك باستراليا هو هذا، هذا اقدم check. ايش قد قيمته؟ ما اعرف قلت بين؟ بس هذا اقدم check باستراليا كلها، اللي احنا نقول القنفذ. هذا. Yes، هذا ال Aboriginal الاستراليين الاصليين كانوا ياخذون الشوك، يسوون من عنده قلادات وياكلون اللحمه. Yes. Nice. Yes، وهذا ال Tasmanian tiger، big big سلحفات، هذا معروف، هذا يعيش من ايام الديناصورات يقولون همين. قد هذا عمره تقريبا؟ ما هذا easy easy فد 100، اكو 100 سنة يعيشون، بس هم هذول الكبار يكونون. يكون حجمهم كبير هيجي. طبعا ايه. I think من نهاية السنين باستراليا. بس كابتن كوك من دخل على استراليا احتل استراليا، فطرد كثير من عندهم، ولهذا هم لحد هسه موجودين، لحد هسه موجودين يطالبون بحقوقهم، وهم اكيد نعطي لهم كل الاحترام لان هي استراليا لهم بصراحه، هم الاصليين باستراليا. بعدين تنزلها. نزلت لك انا، إيه. Okay، طبعا شرفنا استاذ سيف نبيل اليوم ويانا من المتحف الاسترالي والمتعهدين اكيد، واخونا الاستاذ سيف نبيل، شرفنا بكم كلكم. هاي انواع ال cockatoo، الببغاءات الاستراليه، طبعا قسم اللي يعيشون ب South استراليا وقسم بجنوب استراليا، هذول اللي عايشين ب New South Wales. هذا ال cockatoo واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هذول كلهم يعيشون هذا بسيدني. كلش نادر. هذا نادر، هذا يعيش ب South تزمانيا وأدلايد وغالي. اقول لك السنايمين هم صح؟ هم بيبيعهم هنا ولا لا؟ ما يصير ينباعون، لا. هذول سيف نبيل واخوه امير وياي بال museum، شرفنا بيهم كلهم، والشباب مثنى ومجد وسامر. هاي ال 3D ويا استاذ سيف، شرفت بيه اليوم، تونسنا والله وياك. على هذا ال tour. تدلل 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 حبيبي. سقف مال باريس. ايش قد الفرق ترى؟ يعني ما تسمى فايز، فرق نقطتين، سيف فرق نقطتين، يلا فرقنا مرتين ومو but it's okay. حيايا، هاي ال bronze snake اللي هي سمها كلش كلش قاتل. هاي الحياة السامة. خلال اقل من 20 ثانيه. I think فرق الحية السامة عن المسامة يبين من راسها، يكون مثلث السامة، اللي مو سامة يكون على طول عدل. انا هذا المرة قرأت عليها. حسب. Okay. اكو انواع هيك واكو انواع هيك، بس معروفين هم كلهم ال flat head يكونون سامين. Yes، بس هاي ال brown snake ال Australian، the most dangerous snake in Australia. Nice. Yes. هذا كله هاي اللي يصيدون بها السمك، الرمح والحبل وهاي الشغلات الناعمة يصيدون بها السمك. وهذا من جذع هذا من الشجر. جذع الشجر، نعم، هذا كله من جذع الشجر. اما هذول هاي اشكالهم. Yes. هذول ال first Australian Aboriginal people with all my respect. هم هذول المعروفين، هم الاستراليين الاصليين اللي هم كانوا موجودين من مئات السنين باستراليا. بس كابتن كوك من دخل على استراليا احتل استراليا وطرد كثير من عندهم، ولهذا هم لحد هسه موجودين. لحد هسه موجودين ويطالبون بحقوقهم، وهم اكيد نعطي لهم كل الاحترام لان هي استراليا لهم بصراحه، هم الاصليين الاستراليين. وهاي كل الغراض مالتهم، كل اللي هم كانوا يصنعوها، كل اللي هم كانوا يشتغلون بيها، لانه تعرف قبل ما كانت اكو اشغال، فهاي حياتهم، هاي كلها حياتهم هم صنع. اي تتخيل هاي ايش قد طولت بيديهم حتى يصنعوها. هاي من الحرير. كلها حرير وسيامه. وصلنا المكان اللي هو ناخذ هاي ال glasses. هاي ال 3D، راح ندخل نشوف ديناصورات 3D. نطلع من الحائط. نطلعوا من الحائط طبعا. يلا شوفوا، راح احاول اراويكم شيء بالنظارات. 1 2. No other found anywhere else in the world. Please enter the tunnel. Purple group, please enter the tunnel. هنا كل شيء 3D. حبيبي، thank you. اجى هذا، اجى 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 وياك، راح يكون. Okay، هسه راح نوقع.